ها شلون؟ لا خويا لا. يا ابويا يلبق صدق هذا مال بلاعيم. اقول لك هذا قلت لي مضوي. ايه مقوي. إيه، كان ما تدير لاخوك شوية، كان مو تعرف انا بشغلي يراد لمغويات. عريف شلتاخ، انت ايدك ما تنحمل من غير مغويات. ولك هذا صدق يغوي بوياي. هسه هيك اريد اطق لي واحد هيك بكفين سعيدون. اقول لك سعيدون تعال، ما قال يمه غطره. شنو ليش؟ شنو ليش؟ ولك عيون الليل كله والنهار كله تحك بيا، حتى حطيت لي النفط اسود وما فات، وانا احتاج عيون بالليل مع صقر من حيث الواجبات دقه دقه علي. خوش اشوف لك اهو. اي رحمة الله على والديك سعيدون، لا ضم غيرتك علي، انا اخوك. اقول لك هذا شنو هي؟ هذا دول المعدة. بويا شنو؟ ما عدت سعيدون تنعثل كلش هالايام وما ادري ايش بيها، يمكن توجعني. من يقول معدتك؟ لا اخوي لا، هي ما عندي شو فاد هنا، انت بس تنلطع وما لك غرض. خوش. اي. شا ممكن تعرف خذ لك مزعه. اي. حوه ولك هذا مر شريكة شو اسوي لك غير انت لحيت عليه. ما شاء الله ولك تمام، خلي شيء هنا ما جاي بس عيدو. اها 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 ولك هذا ايش طوله؟ اقول لك هذا طويل شنو؟ هذا عوفه، هذا ما يفيدك، ما يفيدك. شنو ما يفيدني؟ انا ماكو شيء ما يفيدني، والما يفيد ما يضر. وروح ابوك ما يفيدك، هذا دواء مال تدرن. مال تدرن؟ جا خن اخذ لي مجعه منه، انا عارف صدق كذب. عمي شنو تعرف انت؟ شنو مضمن؟ شا هي يراد لها عرفه، شو ما يريدك؟ ما يريدك مضمة، شا هو بس المضمة يفتهم، شا انا ما افتهم. ولك هذا مو بس مرشري، ولك هذا يشحش شحط. سمو اقول لك انت بس ما تسمع كلام، بس اقول لك تجيبه. بس حتى لو يشحط الطح. اقول لك عرفي هذا ما يشرب هيك، هذا يشرب بالملعقه. معلقه شنو هي؟ ملعقة يعني الخاشوقه. خويشيقه. إيه. زين من عطبر ايش بضرب خويشيقه. إيه هو. كان من هاي ما يطيبون بساع. انا يوم ان اهل تدرن اطلب طيل من هذا حتى قضي ما ظل ولا تدرن آية واحدة. شفت شنو هي؟ يعني ناوي تشتري البطل اليوم شلون؟ حتى ما سامع الوغاية خير من العلاج. شواني شو اشرب الليلة؟ تشرب نهامه شا تبيك تدرن. شا انت بيك تدرن؟ بويا غوي يقتل. اقول سعيدون شو انا جعت وهيك هيس روحي مشتهيت لها خويره طماطايه البينة. مو هو هذا الدواء يحتاج له لحم. سعيدون شو عيونه دائما الشارب. هاي هي اشتغل مفعول الدواء. هاك وديهم الشاي. يعمل هذا الشاي المشيعل. عاشت ايدك يا شلش يا ولد. يعمل هذا الشاي عليوي حلو. الف رحمه على والديك على يعمل الشاي. حميد لو تموت ما اعطيك شاي. هاك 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 تاخذ هذا الشاي مالك. شلش طب لي شاي. يعمل عليوي، يعمل علي شطيت الشاي يعني. غير خطاري شلون بالله ما اعطيك شاي بكيفك شنو ديله. صقد خاله صينية على هذا الشاي، ادعي لك ان شاء الله ترحين للحج. الله عليك يمه، هاي الراد لها بخت، بس شلون احس وعليه وبعده ما معرس. يعرس يعرس ان شاء الله ونسوي له حفلة ما صايرة بالعرب كلها. وانا علي اجيب له يو داخل حسن يحضر ابو عزيز. اي ولك اي هي حموي تكون اثنين اعرفهم. وقصا وياهم تصاوير هيك توقف. جاو اذا تقابلوا اثنينهم ما ننام. بس بشرط. شنو؟ انا ادق لهم. لا شا خربت الحفلة. عليوي نوب علي. اتكشمر وياك ايش مالك؟ عليوي يعمل انا ارد عرس. يا شلش هم يريد له مرة. ادري هو واحد. هوب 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 على كيفك شلش، شو القضية؟ يا انت مشاهدين علي. السياق والعرس. كله علي، بعد شو تريد؟ عمي والقعده علينا. ها عليوي، بس انا يعمل علي من اعرس.